بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله نحكيو على لونتيبيوتيك فيتيرينير فاسون جينيرال. أول حاجة إن شاء الله نحكيو عليها اليوم لي ميديكامون. اوكي، تقسيمات لي كلاسيفيكاسيون تاع لي ميديكامون إليا كاتيب. أول حاجة اليوم لي زاسيد فابل. لي زاسيد فابل كيما كوم لي بينيسيلين. كاين دوزيام تيب لي هما لي باز فابل. لي باز فابل كوم لي تيتراسيكلين، ولا كاين دو تيب يعني اسونسيال تيتراسيكلين إلى ماكروليد. تروزيام تيب من لا كلاسيفيكاسيون تاع لي ميديكامون لي هما لي باز فور. لي باز فور كيما لي امينوزيد اي لي بوليبيبتيد. كاين كاتريام ايتاب لي هما الكلورفينيكول. الكلورفينيكول باغ اكزومبل لي فورم لا فورم نو الكلورفينيكول اون جينيرال تكون لا فورم تاعها نو يونيك. أول حاجة نبداو ندخلو في لو سون جينيرال. السون جينيرال يكون لو بي اش تاعها تاع 7.4. اوكي، دوكا لي ميديكامون باغ اكزومبل كوم لي تيتراسيكلين و لي ماكروليد كيكونوا في لي فيسو. حنا عارفين بلي هادو دو ميديكامون يكونوا باس فابل. باس فابل كيكون في البي اش ليجيرمون باسيك، تكون لا فورم تاعها نو ايونيزي، و تكون لا فورم تاعها ثاني ليبوسولوبل، ف تقدر تبينيتري ولا تصارى لانفيلتراسيون تيسيولار و تروفير لا سيلول باش دينا لي في ثيرابيوتيك تاعنا. كيما الكلورفينيكول اللي قلنا عليها في الانتروداكسيون. الكلورفينيكول لا فورم تاعها نو يونيك. اوكي، مادام لا فورم تاعها نو يونيك يعني تقدر يعني نو بولار، فتقدر تنفيتري ولا تدخل لا سيلول و دينا لي في تاعها. كيما البينيسيلين باغ اكزومبل. البينيسيلين اي لي زامينوزيد اللي هما حكينا عليهم اليوم لي زاسيد فابل. لي زاسيد فابل لا فورم تاعها تكون ايونيزي في البي اش الكالين، فتسانا ليليميناسيون بار لي ران. على بها يكون افيكاس لي دو ميديكامون هادو بور لي سيبتيسيمي اي بور لي انفيكسيون يورينير اون جينيرال. دوكا خاوتي نحكيو ندخلو في نحكيو شويه على لا فارماكوديناميك تاع لي ميديكامون. باغ اكزومبل البينيسيلين. البينيسيلين اللي في تاعها يكون اورينتي vers les parois cellulaires. Okay. عندك les polypeptides et les antifongiques اللي في تاعها généralement يكون vers la membrane cellulaire تاع les bactéries. هذو لي دو ميديكامون لي تروا بينيسيلين بوليبيبتيد et les antifongiques يسموهم les antibiotiques، يعني يكون اللي في تاعهم اكسترا سيلولار ودينا ليراديكاسيون ليكلاتمون تاع لا بكتيري. كوم لي ريفاميسين باغ اكزومبل. لي ريفاميسين يكون لي في تاعها دار لا ديان ودينا لي ميوتاسيون تاع لا ديان. اي لي تيتراسيكلين باغ اكزومبل. لي تيتراسيكلين لي كلورفينيكول لي زامينوزيد اي لي ماكروليد. هادو لي ميديكامون يكون لي في تاعها فال السيتوبلازم، يعني او نيفو تاع لا برودكسيون تاع لي بروتين. هادو لي ميديكامون اللي كنا نحكيو اللي هما لي زونتي بيو ستاتيك، يعني لي في تاعهم تكون انترا سيتوبلازميك، ما ديناش لي راديكاسيون تاع لا بكتيري، مي لا ديمينيسيون تاع لا مولتيبليكاسيون بكتيريان. دوك نحكيو على لونتيبيو ريزيستونس. لونتيبيو ريزيستونس دوكا كون نهزو البكتيري. كيفاه حنا صانا لونتيبيو ريزيستونس دو فاسون جينيرال. 10% من لي كا تاع لونتيبيو ريزيستونس تكون لي في تاعها sur la diène، يعني تصانا لا موديفيكاسيون تاع لا ميوتاسيون كروموزومال تاع لا موديفيكاسيون دو سيت داكسيون تاع لونتيبيوتيك. 90% من الاخر من لي كا تكون يعني او نيفو دو بلازميد، فتصانا لا موديفيكاسيون تاع لا بيرميابيليتي تاع لونتيبيوتيك، وتصرالنا لونتيبيو ريزيستونس كوم لي تيتراسيكلين اي لي كلورفينيكول. هذه بالنسبه للانتيبيو ريزيستونس. دوكا نحكيو اون جينيرال على الميديكامون. واش لازم حنا نديروه؟ لازم يكون فيت بور ليراديكاسيون تاع بلو فيت تاع لا مولتيبليكاسيون تاع لي بكتيري، ولازم يكون ثاني فور باش يكون عنده دوز سوفيزونت، ولازم لونطون، يعني لازم نديرو لي رابيل. لازم يكون فور اي لونطون. حنا ليه نبازيو على هادو لي دو تروك بور ايفيتي les antibiotiques résistance اللي كنا نحكيو عليهم، سواء au niveau du plasmide ولا au niveau du chromosome.
خلصنا اليوم الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم بارطاجيو لا فيديو في لاباج دو كلوب فيتيرينير، راه ثاني تلقاوه في لاشين يوتيوب تاعي اللي هو دكتور مصعب بهلولي. وان شاء الله يعجبكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الغد.